العناوين. لوبوان الفرنسية تنشر تحقيقا حول شبكات تحريض ممولة من النظام الجزائري. التفاصيل تحت عنوان: شبكات النظام الجزائر التي تريد زعرعزة استقرار فرنسا. نشرت مجلة لوبوان الفرنسية تحقيقا حول شبكة من العملاء والمؤثرين الجزائريين المجندين من قبل النظام الجزائري لزعزعة استقرار فرنسا ودول أخرى انطلاقا من الأراضي الفرنسية. وجاء في تحقيق المجلة الفرنسية المفضلة لدى الرئيس الفرنسي نقلا عن شهادات العديد من المعارضين والمجندين الجزائريين السابقين أن النظام الجزائري يشكل اليوم تهديدا حقيقا للعديد من الدول بسبب نهجه العدواني تجاه الجميع. الأسبوعية الفرنسية قالت أن الحملة التي قامت بها فرنسا مؤخرا بطرد عدد من المؤثرين الجزائريين على شبكات التواصل الاجتماعي كانت مدروسة، لأن هؤلاء كانوا تحت المراقبة ويتلقون الدعم من التمثيليات الدبلوماسية الجزائرية بفرنسا. وتساءلت لوبوان: كيف أمكن لفرنسا أن تسمح بهذا يحدث طوال السنوات الماضية؟ مشيرة إلى أن التحقيقات الأولوية كشفت عن أمور خطيرة يرتكبها النظام الجزائري على الأراضي الفرنسية من قبيل تجنيد مؤثرين والدفع لهم مقابل خدمات يسدونها له، وكل ذلك عبر القنصليات الفرنسية المنتشرة بالتراب الفرنسي. ويورد تحقيق لوبوان أن النظام الجزائري الذي كمم أفواه شعبه يحاول بنشر دعايته في الخارج باستعمال عملاء، وحاول جعل فرنسا قاعدة خلفية لهذه الأعمال القذرة. وبحسب تحقيق لوبوان فإن اختيار فرنسا ليس أمرا اعتباطيا، بل إنه مدروس بدقة على اعتبار أن فرنسا تضم جالية جزائرية كبيرة تبلغ 2.5 مليون شخص تتكون من 3 أجيال. التحقيق يكشف أن نحو 50 عميلا جزائريا ينشطون في فرنسا بمساعدة شبكة تضم نحو 20 قنصلية، بالإضافة إلى المسجد الكبير في باريس وشبكته التي تضم 400 موظف. ومن هنا يتم وفق التحقيق حشد شبكة من المحرضين، وهي طريقة جربها أردوغان للسيطرة على الجاليات التركية في الخارج. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس.